Bonjour tout le monde. La vidéo ديال اليوم غادي ندير فيه une petite formation في l'Excel كيفاش تخدموا une feuille de maîtrise في l'Excel, les différentes opérations de calcul كيفاش ديروا ليهم. alors هادشي اللي غادي نحاولوا نديروه اليوم. bon نبداو نفتحوا une page ولا une feuille d'Excel. وغادي نبداو نخدموا الطابلو ديالنا. الوغ الطابلو شنو كيكون فيه؟ اول حاجه تتكون فيه كيكونوا فيه لي نيميرو ديال لي زارتيكل. الوغ غنجيو هنا وغادي نكتبوا نيميرو. هنا تيكون عندنا لي ديزينياسيون ديال لي زوفراج، غادي نديرو ديزينياسيون دي طرافو désignation des travaux. الوغ نجيو هنا هاد الكتابه خصها تكون عندنا غير في هاد الخانه، غنجيو غادي نوسعوها ندير لها بحال ما هكا. وحتى لي زارتيكل هنا تيكونوا طوال، نقدروا عاود نزيدو نوسعوها. هنا تكون عندنا لونيتي اللي غادي نخدموا بها شنو هي، وهنا غادي يكون عندنا دي نومبر دي بارتي سومبلابل NPS. l'abréviation ديالها هي NPS. وهنا يكون عندنا لي ديمونسيون ديالنا، لي ديفيرون ديمونسيون longueur largeur hauteur. نجيو هنا نديرو longueur pardon هنا il faut mettre dimension alors هنا يكون عندنا longueur، هنا largeur، وهنا غادي يكون عندنا l'hauteur. فوالا باش هاد ديمونسيون تجينا الوسط من هاد longueur largeur hauteur غنسيليكسيونيو من هنا حتى لهنا وغادي نديرو fusionner et centrer. وهنا كتكون عندنا la quantité. on va mettre quantité. بالنسبه للكونتيتي كتكون عندنا دي كونتيتي بارسيال، نجيو هنا بارسيال، وهنا لا كونتيتي توتال. بالنسبه للكونتيتي حتى هي غادي ندير لها فيزيوني سونطري باش تجينا الوسط. بون نبداو نكرييو لي لين لهاد الطابلو. الوغ غادي نسيليكسيونيو مثلا هاد البارتي كوم سا، vous cliquez droit وغادي تمشيو format de cellule، وغتمشيو لهنايا بوردور وغتختاروا لي لين اللي بغيتو تخدموا بهم، اللي بغيتو. واش بغيتو هاد لي لين اللي تيكونوا بحال ما هكا متقطعين، اللي تيكونوا غرا شويه، تيكون ليبيسور ديالهم شويه غليظ بحال ما هكا، لي تري هنايا مضوبين، اللي بغيتو. الوغ انا غادي نخدم بهاد لي لين، بهاد لا لين اللي كتكون بحال ما هكا غنحطها هنا وغادي نحطها هنا وغادي نحطها هنا وغادي نحطها هنا ونحطها الوسط او ميليو. فوالا وغادي ندير اوكي. هو الطابلو ديالنا. بالنسبه لهاد نيميرو دارتيكل خاصها تجينا الوسط، غنديرو بحال ما هكا، غنديرو فيزيوني اي سونطري، وغادي نديرو حتى لهاد ديزينياسيون لي زوفراج غادي نديرو ليها فيزيوني اي سونطري. l'unité la même chose، NPS pardon la même chose. الطابلو ديالنا خاص هادشي يجي الوسط، كتبه تجي الوسط، غادي نديرو ليها بحال ما هكا. هنا الا بغيتو ديروا هادشي اون غرا تقدروا ديروا ليه هكا، سيليكسيونيه وديروا كامل اون غرا. سينو vous pouvez تقدروا ليكريتور تكبروها، ديروا 12 14، شوفوا نتوما شحال بغيتو ديروا. الوغ نخليها 12.
هنايا هاد ليكريتور تقدروا تبدلوها، تسيليكسيوني بحال هكا وكتمشيو لهنايا. شوفوا شنو بغيتو، واش هاد الكتابه ولا هادي ولا هادي. بون نتوما اللي بغيتو. انا غادي نختار هادي جو بونس. نو ماشي اريال، نديرو هاد اريال. هنا الا بغيتو تلونوا هاد الخانات هادو سيليكسيونيوهم، وغادي تمشيو لهنا وغتختاروا شي كولور. انا غادي ندير هاد لا كولور هادي، جو في ميتر هاد لو فير. دونك هذا هو لو طابلو ديالنا كيجي بحال ما هكا. دابا غادي نديرو لا سيزي ديال لي زانفورماسيون. هنا غادي ندخلو لي نيميرو ديال لي زارتيكل. باغ اكزومبل غادي ناخدو مثال، غنديرو هنايا 101 désignation des travaux, décapage de terrain, décapage de terrain, l'unité mètre carré. بالنسبة لهاد les informations غادي تاخدو من لي مارشي. لو نومبر غنديرو مثلا 1. Les dimensions تاخدوهم من لي بلان. Longueur on va mettre 20 mètres. Largeur par exemple 14. Et voilà. بالنسبة لبغينا يبانو عندنا الارقام من مورا الفاصلة، غادي نكليكيو هنا وغادي نمشيو لهنا فين كاينه اجوتي ان ديسيمال، وغادي نزيدو 1 2. بغينا حنا جوج الارقام من مورا الفاصلة، وهذه غنديروا لها حتى هي لا ميم شوز. الا بغينا عاوتاني نقصو كنمشيو لهنايا ريدوير لي ديسيمال. ودابا غادي نديرو لوبيراسيون ديالنا، نديرو ملتيبليكاسيون، نديرو 1 فوا 20 فوا 14 باش يعطينا سورفاس شحال عندنا من متر كاري ديال ديكاباج دو تيران. هنا غادي نديرو ايكال، نمشيو للكلافيو غنديرو ايكال. alors vous allez cliquer ici هنا sur 1 غديرو في كتكون هي نجمه في الكلافيو فوا 20 فوا 14 égale 280 mètres carrés. alors total عندنا هنايا سي 280. alors باش يعني هاد التوتال هو نفسه، يعني باش يتعاود لينا هنا نديرو ايكال، on va cliquer ici نديرو entrée. وغادي نمشيو مثلا هنا غادي نديرو لارتيكل الثانيه 102 fuit en pleine masse en plein masse mètre cube. نديرو هنايا 1. الا بغيتو هنا تقدروا ميم تقدروا ديروا شي اوبيراسيون. الا بغيتو نديرو مثلا هنا ايغال مثلا 14 بلس 0.20 موان 0.10. نديرو مثلا هنا عاوتاني نوتر اوبيراسيون 14 moins 0,30 plus 0,10 par exemple. كنديرو هنايا الا بغينا غادي نعاودو نفس لوبيراسيون. تقدروا ديروا تشدوا هادي ديروا لها كوبي تحاولوا تقوليوها هنا غادي تخرج لكم لوبيراسيون. جوست هنايا parce que les filles en plein masse عندنا بالمتر كيوب il faut ajouter une profondeur. غادي نديرو هنا 0,30. alors هاد 0,30 ما دخلتش لينا في الكالكول. غادي نمشيو نديرو هنا في جمع في، وهذه فين جاتنا هنا دي جي 5. غادي نكتبو في الكلافي جي 5. فوالا دابا ها هي داخله في الكالكول. كليكيو هنا جوج مرات نشوفو ها هي عندنا دي فوا او فوا اف فوا باردون غلطت هنايا فوا جي فوا جي
il est correct. هيا فوج. et voilà نجيو هنا نديرو égal ونديرو هادي بحال هكا. مثلا الا عندكم بزاف ديال لي صون بغيتو تجمعوهم، الوغ تتمشيو لهنا فين كاينه الصون تديرو بحال هكا. اوب كاينه طريقه اخرى مي هادي سي فاتيغون كوميم. غتكليكي هنا العدد اللي بغيتي تجمعيه مع هذا وغادي تعطيك لا صوم. مي هادي سي بوكو ميو، سي براتيك. لا بغيتو تمسحو شي حاجه غتكليكيو هنا، تكليكيو دروا، كنمشيو نديرو effacer le contenu. فوالا هادو هما لي زوبيراسيون اللي كاينين. كيف ما شفتو راهم ساهلين، ما كايناش شي حاجه اللي صعيبه. الوغ غادي نجيو دابا غادي نقادو لاباج ديالنا، نديرو ليها لا ميزون باج، يعني باش تخرج لنا مقاده في لامبريسيون. وبالنسبه للميتر ديالكم كتكملوه بنفس الطريقه. دونك غنمشيو لهنا aperçu avant l'impression، avant impression، غادي نديرو ميزون باج. بالنسبه لا بغيتو تخدموا الورقه على الطول كديروا بورتري، لا بغيتو تخدموها على العرض كديروا بيزاج. هنا غنديروا بورتري. غنمشيو هنا لي مارج، نقادو لي مارج نقصو منهم شويه باش يجينا الطابلو كله داخل في الورقه. الوغ هنا تنديروا 0 هنا 0 aussi. Là on va mettre 0,50. Là on va centrer la page horizontalement. On va dire OK. Voilà. كيف ما كتشوفوا واخا نقصنا من لي مارج يعني الورقه ما دخلاتش. هادي هو الحد ديالها، كيقول لك الورقه يعني هادشي اللي غادي يبان فيها غير هاد لابارتي، تبان فيها غير هاد لابارتي هادي جوست حتى البارسيال، حتى البارسيال. هاد الخط المتقطع يعني تيقول لك لاباج ما داخلاش كامله. الوغ غادي نعاودو نجدو هنا غنقصو من هاد النيميرو دارتيكل. ها هي دخلات، ها هي دابا ولات لنا يعني الطابلو ديالنا باين كامل في الورقه. اوكي هنا باش الورقه يبانو فيها هاد لي لين غنهبطو هكا، هادشي بحال هكا نهبطوه. فوالا باردون. فوالا jusqu'ici نتوما تبان لكم لاباج يعني كلها داخله، يعني باينه كامله، غتبان لينا كامله في لامبريسيون. دونك هذه هي الفاي دو ميتري، هادو هما لي زيليمون اللي تيكونوا، وهادو هما لي زوبيراسيون اللي نقدروا نديرو في يعني في الميتري، يعني لي زوبيراسيون سامبل، لي ملتيبليكاسيون، لي سوم، لي زاديسيون، يعني ما كايناش شي حاجه اللي صعيبه. مي فوالا. Et je vous laisse maintenant et on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Et à très bientôt.